لو تفتكروا ان احنا ابتدينا في مايو، بقالنا 5 months شغالين. اللي مكتوب واللي احنا قدرنا نعمله ان احنا نعمل 30 ساعة عمل، 30 ساعة شغل، وده الرسمي الاوفيشال لو حسبنا على ساعتين. لكن احنا اعتقد ان احنا في كل ورشة اشتغلنا اكتر من ساعتين بكتير. التجربة دي انا اعتقد ان هي من اهم التجارب اللي حصلت لاسباب كتير قوي. لما بتبتدي اصلا ان انت تتعامل مع مفهوم الوعي في وقت صعب جدا زي الوقت بتاع بعد الثوره ده، وتبتدي فعلا الثمار تطلع بتاع الحاجات اللي انت زرعتها، ده بيبقى شيء رائع جدا. والتجربه دي من اهم الحاجات اللي فيها ان هي تجربه ملهاش غطاء مؤسسي كبير قوي. يعني احنا ناس عاديين ملناش مع ايفن ما بنشتغلش على كونسبت جمعيه او كونسبت مؤسسه، وقدرنا ان احنا نعمل كورس 30 ساعه شغل، 5 مديرات مختلفين مع تنسيق مع خط المسؤولين السياحيين عشان نقدر نوصل مفهوم الوعي الحضاري. المفهوم في حد ذاته جديد، يديك الامل ان انت تقدر تغير، يديك الامل ان مفيش حاجه اسمها لا انا لازم استنى ولازم استنى نشوف الكبار هيشتغلوا ازاي ولازم اشوف السياسه هتستقر ازاي. لا، كل دي نوع من انواع الايهام اللي موجود، لان قدرات الانسان غير محدوده وغير معقوله اصلا، بس هو يفكر يبتدي ازاي ويعمل ايه. الكورس كان جديد من نوعه لانه ما بيتعاملش باسلوب الكورسات التنميه البشريه المعروفه عندنا في مصر، اللي هي بقت نوع من انواع البيزنس اللي شغال في السنين اللي فاتت دي عشان يقدر يأهلك ان انت تشتغل. لا، ده نوع من انواع التنميه الانسانيه وتجربه مصريه خالصه، لان العناصر بتاعتها عناصر مصريه خالصه. فكره التجربه المصريه دي في حد ذاتها فكره مهمه جدا، مش للافراد والمؤسسات بس، لا دي بالنسبه كمان للدوله. ازاي تقدر يبقى عندك تجربه مصريه تقدر تنقلها؟ ازاي تقدر تفسر منهج بما يتناسب مع التجربه المصريه الانيه الحاليه، الحاجات اللي احنا محتاجينها دلوقتي. واعتقد ان انتم اكتشفتم في الكورس ده ان ازمه التواصل اللي احنا عايشين فيها على المستوى السياسي زي ما انتم شايفين في برامج التوك شوز والسياسيين، المشاكل اللي بتحصل وسوء التفاهم اللي بيحصل وتصيد وسائل الاعلام للاخطاء اللي بتحصل في التواصل، ده اساسها ان حتى المفاهيم العلميه اللي بتقدم للتواصل بشكل عام او كوميونيكيت ما بتغطيش التواصل الخالي من العنف. في الكورس ده وده انا حاولت اقدمه في اطار اوسع يرتبط بالحضاره والوعي اللي احنا اشتغلنا عليه، التواصل الخالي من العنف. اطار مرهق جدا. التواصل الخالي من العنف مبني على ان يبقى قلبك سليم، مش مجرد ان انا اتواصل مع الاخر وانا شايل من الاخر وانا عندي صوره نمطيه مبنيه على الاخر بشكل او باخر. لا، ده انا بحاول اشوف الاخر واخش جواه واحسه واحس طريقه تفكيره عامله ازاي واتعاطف معاه انسانيا وبموضوعيه شديده جدا اقدر اتواصل معاه بعد كده. التجربه مصريه لان احنا مكونات الفكر المصري عندنا زي ما انتم عارفين طبعا مكونات ثريه جدا. انت عندك اقدم حضاره موجوده مسجله في تاريخ الانسانيه، فاكيد انت عندك خصوصيه كبيره جدا في منطقه الوعي الحضاري. اذا احنا ما كانش عندنا وعي بمفهوم حضارتنا الشامل 7000 سنه، بذور الانسانيه موجوده جواه، ارض الاديان اللي عاشت عليها الاديان كلها، عندنا مجتمع تعددي فيه فصائل وفيه اتجاهات دينيه مختلفه وكنائس مختلفه وفصائل اسلاميه مختلفه وثقافات مختلفه، يبقى احنا في الحاله دي محتاجين ان احنا نلاقي المفتاح اللي يربط بينهم كلهم. المفتاح ده هو التسامح اللي نابع من فكرة. يمكن احنا مارسنا حاجه مهمه قوي في الكورس بتاعنا ده على مدار الوقت كله، ان مارسنا حاجه اسمها اللغه الحضاريه. واللغه الحضاريه دي المفروض تكون في مصر في السنين الجايه البديل للخطاب الديني اللي ما اداش النتائج المتوقعه منه في استقرار السلام المجتمعي في مصر في الفتره اللي فاتت. وانا لما بتكلم على الخطاب الديني انا بعمم الخطاب الديني الاسلامي او المسيحي. ما قدرناش بالخطاب الموجود عندنا نوصل لاسس تسامح واضحه في المجتمع. طبعا الدوله عليها دور كبير في الموضوع ده، ولكن الافراد عليهم دور مهم جدا. الخطاب الثالث اللي هو يقدر اي حد يستوعبه، الخطاب اللي هو ملوش صبغه دينيه وان كان بيخش في لب الدين في الاديان المختلفه ولكن ملوش صبغه دينيه. خطاب لا يحرج من يدرس به. يعني كان قاعد معانا
بالنقاب واللي من غير نقاب واللي بحجاب ومن غير حجاب والمسيحي والمسلم والليبرالي وكل التصنيفات اللي احنا بنديها دي اللي هي رائعه ومهمه جدا في مجتمع تعددي ان احنا يبقى عندنا ده، لان مصر دي صبغتها واساسا يبقى عندنا كل الوان الطيف دي، محدش يتأذي، محدش يحس ان هو دينه تم نقضه او حضارته او الثقافه بتاعته تم نقدها. كان المهم دايما الموضوعيه دي من حاجات اعتقد اللي احنا اتعلمناها وكانت مهمه قوي، ازاي تبقى موضوعي في كل كلمه انت بتقولها، ازاي تراقب كويس انت تقول اللي انت بتراقبه، انت بتقول تحليلك اللي انت بتراقبه. الخطوه اللي كانت اهم بالنسبه لي واللي بشكر جدا مجلس اداره رئيس صناع الوعي الحضاري انه اتاح لي الفرصه ان انا انفذها استكمال للكورس ده في التدريب العملي بتاعه، هي صفحه صناع الوعي الحضاري. لان صفحه صناع الوعي الحضاري اللي على الانترنت اللي عندنا دي مش مجرد صفحه على الانترنت بتجيب معلومات جميله عشان الناس تنبسط بيها. ده فريق عمل وصل لحد داخلين في 40 واحد. 40 واحد منهم ناس كتير من الدارسين معانا. بنتعلم مع بعض يعني ايه تدير عمل توعوي تطوعي تنويري مجتمعي على ارض الواقع، مؤسسه انتم جزء منه بتمارس ده. وقتنا كلنا ما يسمحش ابدا، وقتنا كلنا ادم، وقتنا كلنا ما يسمحش ان احنا فعلا دلوقتي ان احنا نشتغل مع بعض فعلا في مؤسسه على الارض، ولكن مجرد التواصل والتنسيق اللي بيتم بيننا وتعود على اسلوب الاداره المرتبط بالتواصل الخالي من عنف داخل التيم نفسه، انا بعتبر ده تجربه عمليه في منتهى الاهميه، وبعتبر ده حقيقي الاستكمال الجيد والسليم. احنا سمعنا عن الكورس ده كلنا وانتم سمعتوا عنه على الانترنت. اعتقد ان الكلام اللي كان مكتوب ساعتها انتوا هتدرسوا ايه بالظبط اللي هو دلوقتي حضراتكم هتستلموه مع الشهاده، ما اعتقدش ان هو كان واضح قوي بالنسبه لكم او ادراكتم ليه كده حضاره وتسامح وتواصل خير من عنف. التركيبه دي بتجيب ايه مع بعضها؟ اعتقد ان احنا بعد 5 اشهر دول قدرنا نعرف التركيبه دي ممكن تجيب ايه مع بعضها، وده في حد ذاته برضه انجاز ان احنا نيجي لحاجه احنا مش عارفين ايه هي وجديده من نوعها ونتعامل معاها ونتعامل عليها ونطلع اللي جوانا. وانا سعيد جدا على فكره بصدقكم وتفاعلكم مع اللي احنا قدمناه والتزامكم العالي جدا جدا، وارجو ان شاء الله ان التجربه دي تتكرر وباذن الله وفي اقرب وقت هنبتدي الكورس ده بشكل تاني بشرايح مختلفه في الشعب المصري. ربنا يوفقنا جميعا. بشكركم كلكم طبعا على طول الفتره اللي فاتت. برضه مش هقدر اضيف حاجه بعد اللي الاستاذ محمد ضافها، وفي الحقيقه انا استفدت اكتر من الكورس ده من اي واحد فيكم. استفدت، عرفت شخصيات مختلفه، عرفت ثقافات مختلفه، خلفيات مختلفه. فمهم قوي ان اي حد فينا يبقى داخل اي مكان، حتى لو كان هو اللي بيدي الكورس، يبقى داخل بالمايند سيت ان انا داخله استفاد، داخله اتعرف على خلفيات مختلفه، ثقافات مختلفه. وده بيبقى تحدي حد ذاته. ليه؟ لان ده ازاي انا هتعامل مع الشخص الفلاني بالمستوى الفلاني. مستوى ممكن يكون اعلى مني بكتير، ازاي برضه هتعامل معاه. مستوى ممكن يكون اقل مني بكتير. انا شغلتي ان انا تو ديليفر ا مسج، ان انا اوصل رساله، والرساله المفروض ان هي توصل بشكل 100%. كون ان الناس اللي قاعده ممكن تكون مستواها اقل بكتير والرساله ما وصلتش، بلاقي مش فيهم حاجات فيها. فكل مره بيبقى تحدي ان انا ازاي اتعامل مع الخلفيات المختلفه. ده بالنسبه للجزء اللي انا اتعلمته من كل واحد فيكم لاترالي. حرفيا انا اعني الكلمه دي ان انا اتعلمت من الكورس ده من خلالكم انتوا. ثانك يو فيري ماتش. حاجه ثانيه، استاذ محمد اسمح لي اشكر التيم الرائع اللي انا انضميت ليه. والحقيقه بدا الموضوع شويه من بعيد. أزهار يمكن حضرتها معايا، أستاذ أزهار، كورس عادل حماد اللي كان معمول الأستاذ أحمد سيد، من قبل الأستاذ أحمد سيد. كانت الحقيقة فكرة مختلفة تماما. يعني الراجل كان أنا كنت مستغربة في الأول، يعني هو بيقول في محاضرة في النقابة هنتكلم عن أي حاجة. فأنا مش فاهمة يعني إيه عن أي حاجة. وزي ما الموضوع بيمشي معايا بيتكلم على حاجات
عميقه جدا، حاجات في منتهى الاهميه، حاجات في منتهى التكنيكاليتي، علميه جدا محدش يعرف يمكن يشرحها بالشكل ده غيره هو، محدش عمل لها تاكلينج او ان هو نقر عليها كده غيره هو. فده كان بالنسبه لي كان كنز ان انا اقعد مع الراجل ده ويقعد ويعلمني. انا كنت محظوظه ان انا كنت لسه بعمل دبلومه الارشاد واتعرفت على استاذ احمد سيف، عرفني يعني ايه الف ب حضاره، عرفني يعني ايه عدل، عرفني يعني ايه معي، عرفني يعني ايه تسامح، عرفني يعني ايه ان انا اكون متقبله الجميع بجميع خلفياتهم. اول حاجه اتعلمت منه تواصل بجد هو الاستاذ احمد سيف. فيعني مش عايزه اخفض حقه لان هو كان سبب رئيسي في تغيير مسار حياتي. انضمامي بعد كده لصناعه الوعي الحضاري، انا بشكرك يا استاذ محمد انك قبلت ان انا انضم معاك واشتغل معاك في الكورس. انا اللي بشكرك طبعا، لان انا اتعلمت منك حاجات كتير. راجل بروفيشنال جدا، سافر بلاد كتيره وادى محاضرات في بلاد كتيره على مستوى عالي قوي. انا لدرجه ما كنتش متخيله الاول واو هو بيعمل كده فعلا. فات واز لافلي ان تشتغل مع حد دماغه حلوه كده وحد وطني قوي كده، حد حابب البلد، ان الناس كلها تبقى كويسه والناس كلها تبقى معاملتها حلوه مع بعض، الناس كلها تبقى مبسوطه، الناس كلها تطبق العدل مش علشان يتقال عليها ده كويس، نو نو نو، ديب انسايد انا بطبقه علشان انا، عشان ربنا، عشان الناس، عشان المجتمع، وعشان الكون بقى، لان انا فرد من هذه المنظومه الكونيه. عشان تلاقي حد بالشكل ده وبالخلفيات دي وبالثقافه دي ده مش كتير، فانا بعتبر نفسي محظوظه حقيقي. مش عارفه اقول ايه تاني، بس I'm happy بشكل غير عادي ان انا اشتغلت معاكم في الاول emotional intelligence او الذكاء الوجداني او العاطفي، لان انا تفاعلت معاكم عاطفيا ووجدانيا وعقليا واتعلمت منكم حاجات جديده، واتمنى تكونوا اتعلمتوا حاجات ولو طفيفه اكون سعيده جدا ان هي تاثر في حياتكم وفي تعاملاتكم مع نفسكم وفهم نفسكم والاخرين. احب اشكر الاستاذه ازهار اللي مغلبانا مديره صعبه جدا ولكن هي ما بيفوتهاش يعني الهفوه والدقيقه، لان شخصيه دقيقه جدا ومثقفه جدا ومطلعه جدا بشكل كبير وما بتفوتهاش هفوه. يعني احنا ممكن تفوت حاجات كده وبتاع بس ده مش مهم، لا مهم يا زهر مهم، مش هعدي مش هغير الحاجات دي خلاص بقى ودي على كده وانت عامله اللي انت عايزاه. فمهم قوي ان يكون حد برضه بنفس المستوى الاكاديمي التعليمي الثقافي الحضاري وكل الحب بنشتغل وبندقق في شغل احنا مستنيين فقط لا غير ان الناس تبقى مبسوطه والناس تبقى احسن والناس تبقى اريح في شغلها واريح مع اهلها واريح مع زمايلها واريح مع اولادها. اللي عنده مشكله مع ابنه ولا بنته ان شاء الله في المستقبل يتجوزوا، عنده مشكله مع باباه مع مامته مع مراته، ما هي دي اللايف، ما هي دي الحلقات الاجتماعيه بتبدا بيك انت الاول، تبدا باخوك واختك وباباك ومامتك. هي الاسره الصغيره دي لو كل واحد فينا قدر ان هو يتواصل بشكل رائع ويطبق العدل ويطبق التسامح ويبقى شايف ان ربنا شايفه في كل تصرف بيعمله، مش بس علشان ابقى كويس قدام مديري فانا ابقى مستحمله وبتاع، انما في البيت بقى اروح مدي طريقه، ما فيش حد بيقدرني في البيت. نو اكشن، انك تقدر. البيت هو اكبر استثمار ممكن الواحد يستثمر فيه، لا بنك ولا عربيه ولا فلوس ولا بوزيشن. اكتر استثمار هو التواصل مع الناس.